ما هو دور العامل البشري في الحرب السبرانية؟ وكيف يمكن أن يتسبب بكارثة سياسية ووطنية كبرى؟ وهل من الممكن للهجمة السبرانية أن تكون مفتاحا لعمل عسكري تقليدي؟ وهل أتاكم نبأ القصف الإسرائيلي لسوريا في عام 2007؟ وكيف ذهب المشروع الوطني أدراج الرياح؟ مرحبا بكم. تحدثنا في الحلقات الماضية عن حرب السايبر، وذكرنا أمثلة تتعلق بالهجمات لدول بذاتها مثل الولايات المتحدة، كوريا الشمالية، إيران، السعودية وغيرها من الدول. وكان التركيز أو الثيم العام في هذه الحلقات أو الفكرة العامة أن حرب السايبر هي مثل البت والبايت مقابل القنابل والمتفجرات. حلقة اليوم تعتبر حلقة مختلفة لأنها ستقدم نموذج يدمج فيه الهجمة السبرانية مع الهجمة الإلكترونية ومع الهجمة العسكرية التقليدية، 3 في 1. ورسالتي في هذه الحلقة أن حرب السايبر أو الهجمة السبرانية هي وسيلة في يد الدول، قد تستخدم لوحدها كما وضحنا في حلقة إيران من قبل، وقد تستخدم كجزء ضمن منظومة هجومية شاملة بحسب ما تقتضيه الظروف السياسية والعسكرية للدول. ولذلك فأرجو أن تكون حلقة هذا اليوم هي حلقة جامعة ماتعة نافعة مانعة خفيفة لطيفة ظريفة. العامل البشري هو دائما النقطة الأضعف في عالم هجمات السايبر، وهو المدخل لتنفيذ هذه الهجمات. هذا العامل البشري قد يكون دافعه الفضول أو الجهل أو الإهمال. حلقة اليوم توضح أو تعطي نموذج كيف أن الإهمال الأمني والمعلوماتي الرقمي تسبب بكارثة كبرى قسمت ظهر السوريين في عام 2007. تبدأ الحكاية في أواخر عام 2003 عندما وصلت معلومات حساسة للاستخبارات الإسرائيلية الموساد توضح أن هناك احتمالية أن دولة أجنبية ما تساعد سوريا بعمل بعض الأنشطة النووية. كانت هذه الأخبار مصدر قلق للكيان الإسرائيلي، وزادت الاستخبارات من أنشطتها لتعقب هذا الأمر. رصد الأمريكان اتصالات متكررة وزيارات متبادلة بين مسؤولين سوريين ومسؤولي كوريا الشمالية. استمرت هذه الشكوك والمتابعات حتى تسبب الإهمال الأمني والمعلوماتي لمسؤول سوري في كارثة كبرى. فما الذي حصل؟ زار مسؤول سوري رفيع المستوى لندن في عام 2006. هذا المسؤول السوري كان اسمه إبراهيم عثمان، رئيس هيئة الطاقة الذرية السورية، والذي كان تحت المراقبة اللصيقة من قبل جواسيس الموساد. ترك السيد إبراهيم عثمان على ما يبدو جهازه في غرفة الفندق وخرج إلى خارج الفندق يتمشى في شوارع لندن. دخل جواسيس الموساد إلى غرفته في الفندق وقاموا بفتح جهاز الحاسب اللابتوب، وأدخلوا فيه برمجيات خبيثة تسمى حصان طروادة، والتي تتيح لهم بالوصول للمعلومات ونقلها لاحقا، يعني عمليا تجسس على هذا الجهاز لهذا المسؤول السوري الرفيع المستوى. حصلت إسرائيل على كنز معلومات وعلى أدلة دامغة تؤكد شكوكها في هذا المجال. كان السيد إبراهيم عثمان يحتفظ بأكثر من 36 صورة ملونة في جهاز الحاسب الخاص به، وهذه الصور الملونة توضح صور لمنشأة سورية نووية وسير البناء، يعني قبل إنشائها وأثناء الإنشاء وبعد إنشاء المبنى، كما تحتوي على وثائق وخرائط ومستندات، بل وحتى نوع الأنابيب المستخدمة في هذه المنشأة في دير الزور. والأهم من ذلك كله صورة لإبراهيم عثمان في سوريا مع رجل آسيوي الملامح يرتدي بدلة زرقاء. لم يأخذ الوقت طويلا حتى استطاع الموساد والCIA أن يعلموا أن هذا الشخص الآسيوي هو تشون تشابيو،
مسؤول البرنامج النووي لكوريا الشمالية. تأكدت شكوك إسرائيل بسبب افتقار هذا المسؤول السوري لأبسط المهارات والمعلومات الأمنية والرقمية لحماية البيانات الحساسة القومية للدولة. يعني المنطق يقول بيانات حساسة كهذه يجب أصلا ألا ترافق وألا تخرج خارج البلد، فضلا عن أن يتم تركها لوحدها في غرفة فندق. حقيقة البساطة حطمت كل شيء للسوريين. أظهرت هذه الوثائق أن سوريا قد بنت هذه المنشأة النووية لإنتاج البلوتونيوم من خلال مساعدة كوريا الشمالية، بل إن هذه المنشأة النووية السورية في دير الزور كانت نسخة طبق الأصل من منشأة نووية أخرى موجودة في كوريا الشمالية، نفس التصميم ونفس الإحداثات. هذه البيانات أوضحت أن سوريا كانت قد بدأت بتأسيس هذه المنشأة منذ 5 أعوام، وعمليا اكتشفت الآن بمحض الصدفة في عام 2006. ووقتها أشارت تقديرات الإسرائيليين أو الموساد أن السوريين لربما قد يستطيعوا أن يبدأوا بتشغيل هذه المنشأة خلال عام منذ ذلك الوقت. هذه المنشأة السورية أو هذا المفاعل السوري كان معدلا بالجرافيت وكان يعتمد على الغاز للتبريد. تطورت الأمور لاحقا عندما انشق جنرال عسكري رفيع المستوى اسمه علي رضا عسكري وزود الأمريكان بمعلومات حساسة تشمل أن سوريا كانت تقوم بأنشطة نووية بمساعدة كوريا الشمالية وبتمويل من أحمد نجاد من إيران بمبلغ 1 مليار دولار في ذلك الوقت. طبعا المحللون على رأيين، بعضهم يقول أن هذا كان مجرد دعم من إيران لمنشأة نووية سورية بحتة، والبعض الآخر يقول أن هذا كان مثل خطة إيرانية لتأسيس منشأة نووية لها في سوريا في حال طرأ طارئ ما لمنشآتها في إيران. هذه المنشأة النووية السورية التي تقع في دير الزور كان يطلق عليها مفاعل الكبر السوري في دير الزور. كانت التحقيقات والرصد الإسرائيلي يوضح أن هذا المفاعل لربما يبدأ العمل به قريبا جدا إن قام السوريين بتعبئة الوقود في هذه المنشأة. أراد الإسرائيليون التحرك سريعا قبل أن يصل السوريين إلى هذه المرحلة، لأنه إن تم تعبئة الوقود فإن القصف قد يتسبب بكارثة بيئية كبيرة وتداعيات سياسية أكبر خارج السيطرة. طلب رئيس الوزراء الإسرائيلي في ذلك الوقت إيهود أولمرت من الرئيس الأمريكي جورج دبليو بوش أن يقصف الأمريكان هذه المنشأة النووية السورية في دير الزور. وحتى نضع الأمور في سياقها، فإن رئيس الوزراء الإسرائيلي إيهود أولمرت في ذلك الوقت كان قد وصل إلى الحكم أو إلى السلطة عن طريق وعود انتخابية مفادها أنه سيقوم بإجراءات سلام شامل وحوار مع الفلسطينيين ومع دول الجوار، أمور من هذا القبيل. لكن الذي حصل أنه في عام 2006 كما تذكرون اندلعت الحرب بين ما تسمى إسرائيل وبين ما يسمى بحزب الله. وبالرغم أن ما تسمى بإسرائيل عسكريا قد انتصرت على ما يسمى بحزب الله، إلا أن قدرة ما يسمى بحزب الله على قصف الأراضي الإسرائيلية كانت قد زعزعت من صورته أمام العامة. لذلك كان أولمرت مترددا، يقدم رجلا ويؤخر أخرى. هل يقوم هو بنفسه بقصف سوريا؟ لأنه كان يخشى من احتمالية أن يكون هناك رد عليه، ويعني مش ناقصة، للتو خرجوا من حرب مع لبنان. لأجل ذلك قام رئيس الوزراء الإسرائيلي بالطلب من بوش أن يقصف مفاعل الكبر السوري النووي في دير الزور. لم يكن الرئيس الأمريكي جورج دبليو بوش متحمسا للقيام بعملية عسكرية ضد سوريا في ذلك الوقت، إذا أخذنا بعين الاعتبار أن الحرب الأمريكية العراقية لا تزال قائمة في ذلك الوقت، والهدف الأمريكي المعلن ضد العراق أن العراقيين لديهم أسلحة دمار شامل، الأمر الذي اكتشف لاحقا أنه مجرد كذبة كبرى. ولم يرد بوش أن يدخل في ضربة عسكرية لها علاقة ببعد نووي مرة أخرى في دولة أخرى. كلف الرئيس الأمريكي جورج دبليو بوش مدير CIA في ذلك الوقت مايكل هيدن
بعمل تقييم استخباراتي لهذه المعلومات التي قدمها الموساد الأمريكان بخصوص المنشأة النووية. عاد CIA للرئيس الأمريكي بتقييم استخباراتي مفاده أن CIA على ثقة عالية للغاية أن هذه المنشأة وهذا المفاعل وهذا المبنى هو لأغراض نووية، لكن CIA على ثقة منخفضة للغاية أن السوريين لديهم القدرة والإمكانيات على البدء بسلاح نووي قريب من هذه المفاعل. كانت نتيجة التقرير بمثابة هونت على بوش الذي لم يكن متحمسا بالأصل لقصف سوريا، فعمليا رفض القصف. إذن فتقرير CIA رسخ من قناعة الرئيس الأمريكي بوش بعدم تدخل الجيش الأمريكي في سوريا. أخبر بوش أولمرت بعدم رغبة الأمريكان بالقيام بهذه العملية. تشير بعض التحليلات وبعض التقديرات أن جورج دبليو بوش لم يعطي أولمرت الضوء الأخضر لقصف سوريا، لكنه أيضا في نفس الوقت لم يعطه الضوء الأحمر بألا يقصف سوريا. أخبره بالأمر وتركه وشأنه كما يقال. تجهز الإسرائيليون للقيام بعملية سرية اسمها عملية البستان أو Orchard Operation. وفي فجر 6 سبتمبر عام 2007 انطلقت 8 طائرات عسكرية إسرائيلية باتجاه الشمال الإسرائيلي، ثم ذهبت إلى الحدود السورية التركية لتجنب الرادارات، ثم انطلقت شرقا نحو الصحراء السورية الشرقية في دير الزور لقصف المفاعل السوري مفاعل الكبر النووي. لو تذكرون في بداية الحلقة قلنا أن قصة اليوم أو حلقة اليوم هي نموذج لحرب سبرانية مع حرب إلكترونية وحرب عسكرية تقليدية، والآن سوف نشرح بالضبط كيف دخلت الحرب الإلكترونية إلى هذه القصة. كان من ضمن الطائرات الإسرائيلية ما يسمى بطائرات الحرب الإلكترونية، والتي كان هدفها اعتراض وتعطيل مضادات الدفاع الجوي السوري والرادارات السورية إلكترونيا. تمكن الإسرائيليون من التحكم بالطيف الكهرومغناطيسي للرادارات السورية، وقاموا بتعطيلها أولا، ثم ثانيا بوضع صور غير حقيقية للسماء وهي خالية من أي طائرات أو أجسام غريبة حتى تخدع المراقبين السوريين. يعني كان المراقب السوري جالس على مكتبه وشاشة الرادارات توضح له أنه لا يوجد أي جسم غريب في السماء السورية. قصف الموقع بحوالي 17 طن من المتفجرات، وقتل في هذه العملية العديد من المسؤولين أو عدد من الأفراد من كوريا الشمالية ومن سوريا. كان للعملية الإسرائيلية 3 أهداف. أولا تدمير المنشأة السورية تدميرا تاما بحيث لا يمكن إعادة بنائها أو تأهيلها. 2 الرجوع لإسرائيل ما يسمى بإسرائيل من غير خسارة أي جندي أو طائرة حربية. 3 محاولة تنفيذ هذه العملية بطريقة خفية قدر المستطاع حتى لا ترصد. استغرقت العملية حوالي 4 ساعات. رجعت الطائرات الإسرائيلية إلى مهبطها بعد أن تأكدت أنها قد دمرت الهدف بشكل تام. لم تكن القوات السورية على ما يبدو على علم بهذا الهجوم، ولم تستطع الرادارات السورية رصد هذا التحرك الإسرائيلي حتى ألقيت القنابل على المنشأة السورية، وكما دخل الإسرائيليون سوريا خرجوا منها. وبحسب بعض المصادر الصحفية الغربية فإنه لا يعتقد أنه قد تم محاكمة أحد من ضباط الرادارات السوريين أو تم توجيه تهم الخيانة لأي أحد منهم أو أي شيء من هذا القبيل. إسرائيل أنكرت العملية وأخفتها ولم تقر بها حتى شهر مارس 2018، يعني بعد حوالي 10 سنوات من تنفيذ هذه العملية.
هذه العملية الإسرائيلية ضد مفاعل كبر في دير الزور هي مثال صارخ يوضح أن المعلومات الاستخباراتية مع هجمة سبرانية، مع حرب إلكترونية، مع ضربة عسكرية تقليدية، من الممكن أن تكون كلها تجمع ضمن منظومة واحدة وضمن بوتقة واحدة لخدمة الهدف السياسي للدولة التي تقف خلف هذا الهجوم. فالسايبر إذن ليس بالضرورة أن يكون لوحده بذاته، بل قد يكون ضمن جزء من منظومة أكبر من ذلك. قصة الهجوم الإسرائيلي على سوريا لربما قد تكون مثالا يوضح على أن إهمال العامل البشري قد يسبب بكارثة وطنية كبرى. طبتم وطابت أوقاتكم.